شفتي من حالي. وغير كنتي تشوفي بحالي راه عندك الدراري. الله يكبر بك. لا دابا راه حيدت من حداهم، ما بقيتش حداهم، مشيت للبيت الاخر. بغيت نسولك الله يجازيك بالخير. انا طلقت في شهر 8 بثلاثة ديال الوليدات، في شهر 8 ديال الفايت. ودي باقي عندك صداع بنتي، باقي عندك صداع. نقصي التلفازه عافاك. نقصها غير التلفازه، نقصها في خطره باش خوك تما. ديروا في الكروسه، ديروا في ديالو، ديروا في ال poussette ديالو. سمحي لي. خالتي هادي باقا جديدة في الطلاق، على تطلقتي قدامو فيه راه 8 ديال العام اللي فات، راه قفلات عام. خالتي هادي راه جديدة في الطلاق. انا سمحي لي انا جيت وربع طلقت في شهر 8، طلقت بثلاثة الوليدات. راه قلتيها ليا قبيلة، كملي. ايه، ومع دابا الفرحة طلعتيني ما فهمتي، ستريسيت، ما عليناش. فرحانة طلعتي. وجاك فضل. قلت لك وجيت سكنت. انا اصلا الاصل ديالي صحراويه من العيون، وسكنت في العيون حدا دارنا، حدا الوالدة ديالي. ومنين سكنت صافي فهمتي بحال عليا الضغط، انا واكله شاربه ما خصني خير، ولكن الراجل دابا تيصور هذاك محمد، داك محمد اللي كاتب انا مهتم، واش دابا هي طلعت كتقول لك بغات تتزوج وكتعاود معاها تجيب الطلاق؟ انا مهتم. لا بغيت ناخذ نصيحة، بغيت ناخذ نجاوب الراجل. ناري يا اختي، ناري ناري ناري. لا جاوبيه انت، جاوبيه. لا لا صافي. انا مهتم، هو قالت لك وحده انا مهتمة، راه كتعاود على تجربه الطلاق، ماشي كتفرق الفيزا. قالت لك انا مهتم. كملي الله يرحم لك الوالدين، ما خليتينيش نبرد القلب. انا غادا صافي. قلت لك ودابا الراجل بغى يرجع، بغى يردني، والله ما عرفت واش نرجع ولا لا. لا اختي غير رجع هذوك الجنون، هذوك اختي الجنون اللي كيغوتوا بثلاثة. لا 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 لا، الكبير راه شد العطلة، تيقرا في السابعة، شد العطلة، نجح ومشى عند باه، ودابا معايا غير هي غير تيقرا في الثاني، واحد عنده عامين، عندي فيه التوحد داكشي علاش سمحي لي. لا اختي لا سمعي، والله الا دراوش، والله الا وليداتي مربين ودراوش. عافاك عافاك ياك. انا نبداو. رجعي لباهم اختي، رجعي لباهم، ما كاينش اللي غيهز هاد البرازيت كامل قد البوب. والله عييت وحق الله لا عييت، زعما ما نقولش كيف ما بغى يكون هاد السيد هذا، كيف ما بغى يكون هاد الراجل، قلدتك واش كنهز عليك واخا غير شوية ولا والو؟ لا بزاف اخالتي، بزاف، ماشي غير شوية، ما نقولش لك كان هاز علي وندمت، وراه انا اللي طلبت الطلاق ماشي هو، انا اللي طلبت الطلاق. ومع العلم غير شوية عافاك، غير شوية. ومع العلم في ديك la période ملي كان معاك كيجيك بحال ما كيدير والو. ما سبحان الله، ما تيجيني عادي تصرفاته في شكل ما دخلش ليا لقلبي. تصور مده الزواج ديال 15 عام وباقي لحد الان ما شنقول لك. ودابا عاد عرفت بقيمته، منين فهمتي، منين هزيت الحمل بوحدي عاد عرفت بقيمته وحق الله العظيم. وبغيت نرجع، هضر معايا البارح في الليل وبغيت نرجع، صيفط لي واحد البركة وما عرفت باقي متردده، تنقول نرجع ما نرجع، ما عرفتش وحق الله العظيم. عندك البديلة اختي؟ ما كاينش البديلة الكبيرة. لا ما كاينش بالنسبة، ما كاينش والله. والمشكلة غير الاولاد، ماشي حتى البنات اللي حنا الاولاد عندي صعاب. لا لا جمعي شملك، لا لا جمعي شملك، راه ما بقى ما يعجبها الكبيده. وشكون اللي غيقبلك بالدري مسكين فيه التوحد كيغوت بالليل؟ عنده والله. امي جيت عندها وفي الاخر راني خرجت دابا كريس بوحدي، وليت انا حيت كوافوره هزيت راسي براسي، مو ما قبلات بثلاثة الوليدات. سيري نصيحة، سيري تعاوني مع راجلك، هذاك الغوت اللي كيدير ولدك مسكين مريض فيه التوحد غيقبل عليه غير بواه، ما يقبل عليه حتى راجل اخر. صراحة وتيبغي وليداتو الصراحة، راه قلت لك اللي كاين. نوضي عيطي ليها الكبيده، نوضي عيطي ليه قول له اجي. لا ما رضيتش، خليه هو يعيط لي في الليل. صراحة الليل اذا ما كيكون ساحل. لا لا، حيت هو عنده، هو خدام في التماره، عنده lavage وتيسالي حتى الليل، تيسالي عاد تيجي للدار. امك راه تمشي شي وحده lavage طوموبيل تا وتديه لك. والمشكلة راه انا كبر منه وحق الله فايتها ب5 سنين. غير هو المشكل ديال كبر منه ولا صغر منه؟ لا زعما هو عطي العين، عطي العين. زعما راه تنقول لك هو ولد 90 وانا بنت 85، زعما هو باقي صغير. واسمعيني، وراه شي وحده تمشي lavage الطوموبيل ديالها وتديه لك. والصراحة ولا كلشي عنده طوموبيلات في المغرب، فاش خدامين الله اعلم، الاغلبية في المغرب كلشي راكب في الطوموبيل، في الاخر قال لك ما عندناش الفلوس. كاع البنات اللي في المغرب عندهم طوموبيلات، اقسم بالله. سيري تكمشي الكبيده ديالي، سيري رجعي راجلك، سيري. الله يرحم والديك، الله يرحم والديك، الله يسهل عليك. بسلامه حبيبتي. كاينش اللي يقبل على الدراري قد باهم، ما كاينش، ما كاينش، ما كاينش. الدري مسكين فيه التوحد، بالليل كينوض كيغوت. ما لاقلك غتزوجي، تحية المجيد، ما لاقلك غتزوجي، ما لاقلك شي راجل غيقبل عليهم، اللهم باهم. السلام عليكم الغزالة ديالي. السلام عليكم. وبيان. نعم كنسمعك، كتسمعيني؟ وبيان. السلام عليكم. معنا بيان. بغيت نعاود لكم، كتسمعوني؟ كنسمعك اللي كنسمعك مزيان. دابا انايا في يامات العيد الكبير هذا اللي فات، مشيت ليلة العيد، زعما كبرت بعائله راجلي ومشينا. المهم ديت داكشي اللي قسم الله ومشينا، داز العيد مزيان. المهم ايوا واحد دابا علاش جالسين كتقولي على الطوموبيلات؟ قالت لها وحده خالتي عا كيكريو، قالت لها لا وحده بزاف عليك كنشريو. واختي باش كتشريو؟ وريونا الكبيده ديالي. يلا دابا كيدابسوا كلهم. قالت لي خالتي ما يهمكش راه كيكريو، قالت لها الاخرى بزاف عليك كنكريو، راه حنا كنشريو. كملي اللي كملي صافي. المهم دوزنا العيد قلت لك عادي جدا، تماره وداكشي. المهم نهار تالت عيد انا كنت ناعسه، بلا ما نعاود التفاصيل كاملين. المهم كنت انا ناعسه ما بيا ماليه، حتى كتهز بنت لوستي، بنت صغيرة عندها المهم كتقرا دابا في السابع، ما عرفتش بالضبط شحال عندها في عمرها، المهم باقا صغيرة. هزات لي تليفوني وقعدت تتقلب فيه مزيان فلاتو، ما هي تدخل ال conversation ديالي انا واختي. انا اختي كنعاود لاختي شنو زعما داروا، شنو دارت ليا قلتي داك النهار، زعما ما قلتي شي كلمة خايبة. هاد الدريه عندها 7 سنين، انت تقرا في السابع، ما عرفتش بالضبط شحال عندها. السابع عندها 13 عام. 13 عام. هزات التليفون قفلاتو وانا ناعسه، هزاتو تحت من راسي ودخلت معايا، دخل ال conversation الهضرة ديالي انا واختي، لقاتني كنعاود ليها ها كاين وها كاين، دارت ليا عكوزتي ودارت ليا عكوزتي. صافي هادشي اللي قلت لها. انا فقت تيبان ليا داك الجو في شي شكل مكهرب شوية، انا ما فاهمه والو. بنت صغيرة بتقريني. المهم والله اعلم اختي امها اللي حرشاتها، قالت لها سيري جرجري التليفون راه باقي راه راكده، انت راكده التليفون ديري تحت وسادتك، وراه دايرة نيت حدا الطبلة حدايا وكي دارت هزات ما عرفتش. المهم هزت التليفون، انايا فقت واحد اللقيته صافي، قال لي راجلي لبسي حوايجك ويلا بنا نمشيو بحالنا. ناض لبس ولادي غاديين بحالنا، ما هي واحد البرنامج شحال تكوني معيده الدريات ما بغيتوش الحفار عندكم، تكوني معيده عند عكوزتك تيقول لك راجلك لبسي حوايجك وهزي ولادك وتبعي. لا قال لي يلا نمشيو بحالنا لدارنا. ديك الساعة هو ما فراسو باقي ما فراسو والو، زعما نمشيو بحالنا صافي، بلا نمشيو بحالنا. كملي. المهم صافي هي هاديك، انا كنبدل لبناتي بنا نخرجوا بحالنا. أردت جبد المشكل مع لوستي بسبب واحد ولد لوسي. صافي فاش انا مشيت عند الراجل زعما ديالي بغيت نهضر معاه، قلت ليه شوف ها داروا ليا، هضر مع ولد خوك وهضر. ناض هو كيغوت ديك الساعة، امو طلعات وقالت لي شنو قرات في التليفون، وما قالت ليش راه التليفون راه بالتليفون. انا فاش جا كيقول لي راه قالت لي امي وها قالت لي امي وها قالت لي امي، انا كنقول انا منين جابت هاد الهضرة، وانا زعما ما هضرت لا appel لا والو، يعني غير كتبه كدا تعرفات صافي. وهي تجي لي فراسي الرق راه هزو لي التليفون، وانا نقولها لها، وانا جات بحال هكا لقاتني انا وياها تنهضروا وهي توقف، وانا نقول لها خالتي، قلت لها واش انا عمرني هزيت لك التليفون قالت لك اش كتقولي انت وخواتاتك. هي باش تخبي على هذاك الشيء ناضت السيدة كتغوت ودارت راسها طاحت، وبدا شدوها هذوك شدوها. انت باش جبتي هاد الموضوع خليهم تيجبدوه هما. راه جات تعايرني قدامي، جات تعايرني كتقول لي داكشي اللي كاين في التليفون، جات تعايرني قدامو، جات تعايرني. وانا في الوقيته كنقول واه كي دارت هادي كتعايرني بهاد الهضرة، وانا هاد الهضرة كاينه هي في تليفوني. عاد فقت، يعني هي جات تعايرني بالهضره. المهم انا ديك الساعة تفهمت القلب، وانا نقول لها سولت هذا السؤال هي باش تخبي، بدات تغوت واه شو لا ريح بغات تطيح. صافي انا ديك الساعة هو بدا تيغوت، قطع حوايجو، لاح واحد المكانة تاعتو حيدها من يدو لاحها، بدا تيزف جاي قاصدني، راه امي هذيك ما فاهم والو، هو فاهم يمو. صافي وليت هو يقول لي بدا تيغوت، انا تنشوف انا ديك المسرحية علاش ما قدامي. دايرش الكود للتليفون كالكبيده ديالك؟ دايرة الكود والله حتى دايرة الكود، اختي دوك الجنيه ما عرفت كي دارت ليها. المهم قلت لك بدا هادو في عايل تيغوت، العيالات الكبار ماشي في عايل دريه عندها 12. راه عرفت راه هذاك الشيء. انا بدات تيبان تنتفرج فيهم، هو كيغوت وهي كتغوت، هي بغات تخبي هذاك الشيء. صافي وليت انا كنقول اش كندير انا هنايا، مسدود علينا في هذا البيت واحد الساعة. هو صافي تنقول بغيت نوض فحالي، خفتي نوض فحالي، نوض يعطيني شي حاجة شي دقه. وليت صافي اش درت شوية ويجيني الفرج من عند الله، قال لي هزي بناتك وخرجي. انا قلت الله على فرحه، هزيت بناتي وخرجت في حالاتي. يلا خرجت واحد بنتي سدينا لك عندها شي بيت كتقولي غنوض يعطيني شي كلانطي. هادشي بحال جالسة مع شي حماق بغيتي نهرب. صافي فاش قال لي هكاك صافي هزيت بناتي وزدت في حالاتي. انا ما هي نتلاقى مع هذيك اخت امت هاد البرهوشاني، بدات تقول لي حشومه عليك حشومه عليك، قلت لها انت اللي حشومه عليك، قلت لها مصيفطه لي، قلت لها بنتك تتقلب لي في تليفوني، قالت لي لا راه بنتك، قلت انا بنتي باقا صغيرة، قلت لها عندك بنتي عندها 5 سنين بتعرف تقرا باقي يلاه كتهجى. صافي لا ولا نقولوا حسبي الله ونعم ديك اللي عندها الوكيل. سمعي ليا، ديك اللي عندها 5 سنين اللي عندك هي اللي حلاتو اليوم. راه هي اللي حلاتو كانت تلعب به. اسمعي قصة راه طويلة. قالت لي وحده خالتي هادو راه من 1 2 3 4 دايرة الكود ديال 1 2 3 4 ولا 4 الزيرويات. راه شتو قال لك كود ديال 4 الزيروات 4 تا وحدات. راه مولات 5 سنين اللي هي بنتك هي اللي حلات لهم التليفون. عرفت واسمعي. المهم صافي انا مشيت بحالتي لدارنا مع اصلا قريبه ليا، مشيت لدارنا هو خلط عليا. المهم خالط السيد جاهل قال لك لالا بغيتي بناتو فين يديهم؟ بحالو، قال لك صافي هو بيتي بناتو بيجي فين يهز بناتو يمشي؟ بيجي. لا ولا جابهم، انا صحابي جابهم عند امو، مشى هز بناتو داهم في حالو. قلت ليه سير حتى انا، والبنت صغيرة عندها 9 شهور باقي لها كترضع، داها داها حتى هي. المهم صافي فين قلت جا؟ ليه انا جابهم من الدار، جابهم من دارنا. تدور ليه امو قالت لي جيبهم ليا، قال لها ولا ما نجيبهمش لك. انا فاش قلت ليه راه نتوما عائلة هكا دايرين كتطلقوا حيتهم هكا، واحد لوسي تا هو قلت لها كتطلقوا ولادكم وكتمشيو تطلقوا ولادكم وتشدوا الدراري ولادهم. هو ما رضاش ولا داهم في حالهم للدار عندنا، دارنا فين ساكنة انا وياه. ايه صافي انا بقيت في الليل تنقول بقاو فيا بناتي وما بغيتش نعطيهم ليه. في الصباح بقات فيا ديك البرهوشه، قلت لي مع الصباح، هاد الصباح مشيت درت لها فضيحة قدام باب الدار. هو ما قالكش راه ديتهم لداركم؟ ولا ما قال لياش، انا جا هو هزهم وداهم، داهم في الطوموبيل وزاد خلى ليا غير كي تيقولوا غير الريح. صافي هما يقولوا صافي، عاد فراسي بان راه كاينين في الدار عندي. جيت هنا للدار هنايا، جيت دخلت مع الصباح السيد تا منفخ، جيت انا قلت ليه بغيت ندي بناتي، وي ولي كيرطب في الهضرة بقاي هذا وهذا ونهضروا ونتناقشوا ما نخسروش هذا المجمع وهذا وهذا. قلت انا نعطي فرصة ماشي مشكل. صافي فاش جلست صافي وفاش جلست بقينا مني منك مني منك، وانا ناعسه وكيفيق فيا نوضي طيبي ليهم نوضي طيبي لينا بواحد الطريقة ما عجبتني. صافي نتخاصمت انا وياه، نض انا وياه تخاصمنا، يدي في يدي ضربت انا وياه، نض ضربني مزيان قجني، عاوتاني بيهز ليا البنت وبيزيد. دابا حيت هادي صغيرة عذباتو في الليل ما نعساتليش، ولا قالك بيدي الاخرى الكبيرة وبيخلي ليا الصغيرة. قالت لي وحده اش لقاك تتقولي انت واختك؟ عافاك عافاك عافاك، كملي القصة ديالك ما تحضيش التعليق. انا التعليق اللي كيلاق ليا كنقراه، كملي. قلت لك صافي وهو دابزت انا وياه. المهم ولكن هو داهم عند والديك، كيفاش محناتو الصغيرة؟ على فين داها؟ ياك داها عند داركم؟ لا لا جابها لدارنا، لدارنا جابها للدار عندنا فين ساكنة انا وياه. اللي ما داهمش راه مو دورات لي قالت لي جيبهم، ما داهاش ليهم. حيت انا فاش قلت لي ديك الهضرة ما رضاش، قلت لي نتوما عائلة هكا كديروا كتطلقوا المراة مع دابا دار الكبيرة وخلى لك الصغيرة. داك النهار على قبل الكبيرة انا قلت لي ما تدي لي حتى وحده فيهم، انا بناتي قاده عليهم صافي. مع جرني هكا من الحوايج قال لي خرجي عليا بحالك، دي هذيك الصغيرة وخدي لي هذيك، قلت لي حتى وحده فيهم ما غنديها صافي. ولا هو يشدني ويضربني، ضرباني طلعت الغدايد مزيان وقجني وكلشي، حتى هي تدخلوا، هي الجيران هما اللي تدخلوا صافي. كنت كنجري، كنت غادا بغيت نمشي زعما نديكلاري به، الناس ما خلاونيش، الغد لي تاني. المهم دازو مشاكل وبسببها مرضت بالسكر والحالة، وفي الاخر باش يصالحني مشى شرا لي قال لك السلسلة تاع الدهب، قلت لي انا ما بغيتهاش، قلت لي انا نهار الاول فاش سينيت انا وياك دنيا حيدي الصوت عافاك، دنيا حيدي الميكرو كملي. قلت لي انا نهار الاول انا وياك اللي فاش تزوجنا، تزوجت انا سينيت على راجل، ما سينيت على فلوس تا والو، ما كان عندك والو. لا بيان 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 normal مو غادي تسمع شي conversation بينك وبين اختك بحال دابا انا راه مع هاد العاقصه هادي راه كتشقيني. المهم هادي conversation المهم باينة كتهضري فيها على عكوزتك، حنا ما شغلناش في هاد على ما سولتك شنو قلتي ما شنو قلتي. المهم حنا عارفين الهضرة اللي كتكون، حنا عيالات غيت لانه مو تزيرات وسخفات وطاحت ودارت الافلام، ضروري غيبقى فيه الحال على مو، وضروري غيدير الا ما دارش ردة فعل تقول له مو حاكماك يا الشماته، سمعتيها كتعاير امك، واش فاهماني ولا لا؟ فعلا. الا ما دارش ردة فعل تقول له امو يا ويلي وحدي سمعتي ال conversation، حيت غيكونوا شدوا ديك la conversation، داك الحوار بينك وبين اختك، وصيفطوا لشي تليفون وسمعوا. انا مع ديك العاقصه ديك السحاره راه جايبانا هنايا ما حاملاهمش كاع فوقاش غيسالي العيد مثلا، حنا كنقولوها مثلا راه لا ماشي حتى كاع ديك الدرجة. Non حنا غير كنقول لك. المهم شي حاجة قالت له امو راه عيراتنا ودارت لنا وفعلتنا، الا ما دارش ردة فعل تقول له امو ساحرة ليك واكلهم واكل السبرديله ما قديتيش تدوي معاها، فهمتي؟ ولكن انا صراحة هادشي كله تحط في واحد الموقف بلاتي، تحط في واحد الموقف لا يحسد عليه. ولكن لدرجة انه يضربني، حتى دابا 8 سنين ديال الزواج عمره ما ضربني، وهما كانوا كيحسدونا على علاقتنا وعلى حياتنا وعلى كل شيء، يعني بحال عطاهم هو. ولكن حطيتيه في واحد الموقف لا يحسد عليه، حطيتيه في واحد الموقف. لا ولكن هما من حقهم مثلا يقلبوا لي التليفون. شنو ردة الفعل ديالك؟ شنو درتي ملي قال لك نجيب لك سلسلة باش نشوفوا حنا باش نكملوا دغيا؟ قلت له ما بغيتهاش. هي قلت حيت انا بغيت راجل ما بغيتش انا داكشي، حيت نهار الاول قلت لها فاش تزوجت لك ما كان عندك والو. واش ساليتي؟ لا باقي. غير هو انا دابا مرضت وكنحس براسي مريضه وما قديتش نسامح ليه الى يومنا هذا. هو تاع ولا معايا زوين وبزاف وحسن كاع من كي كان، ولكن انا ما قديتش ننسى. لا ما تحكريش بنتي بزاف، حتى هو راه مو شعلات وسخفات وطاحت بلا رياح، بلا ما تحكري بزاف. اما ما عمرو غوت وما عمرو ضربني، دائما توجد المرة الاولى صافي، ياك اعترف بالغلط ديالو. تنتي عاوتاني اعترف تنتي عافاك، تنتي عاوتاني رديتي على راسك، تنتي عاوتاني ما درتي فيها ما يلاق، ايوا صافي. ان الله غفور رحيم، عندكم وليدات. شكرا جزيلا الغزالة ديالي. العفو. صافي سامحيه، الله يسامح، صافي الله يسامح، صافي. جاب سنيسله ديال الذهب وكيحزر. تنتي عاوتاني كوني كبيرة، كبري، هو كبر تنتي كبري. قولي له انا كنعتذر من الام ديالك، انا ما كانش نقول هذيك الهضرة. راه الاعتذار ماشي من الضعف، راه من القوة. والاعتذار كيعني بانك ابن سيده مربيه. خالتي سمحي لي ما كانش عليا نقول ديك القضية، عيك كنت معصبة ما فيها حتى شي. هو كيما طلب منك السماحة وجاب سلسلة الذهب، تنتي عاوتاني كبري براجلك. راه الا طلبتي لها السماحة غتكبري براجلك. قولها سمحي لي خالتي هذيك ما الحاجة ما كنتش نقولها، انا كنطلب منك السماحة على وجه راجلك باش تكبري بيه قدام فاميلته. شكرا جزيلا. Normal اي عكوزه غتسمع هذيك العقيصه هذيك العقروشه راه منوضاني كنشعل المجمر انايا راه في تماره، بحيت في الصباح، بحيت قبيلة ملي كتعاود ليا انا كنركز على الهضرة. قالت لي وراكي عارفه تماره ديال العيد، مع العلم حنا كيفرحنا العيد الكبير، ولو كنتخبطوا في الشحمه وكنتخبطوا في الكرشه وكنتخبطوا في الكرعين. قالت لي وراكي عارفه تماره ديال العيد، ما قالتليش الفرحة ديال العيد وحنا مجموعين. يعني كتعاود لختها رانا يا غاطسه مع هادو، هاد العقيصه هادي، هاد الشارفه هادي، رانا معاها، رانا دايرة، رانا فاعله. ما فيها حتى شي عيب. شرا سلسلة ذهب وطلب منك سماحه، حتى انا نعيط ليها ولا نمشي عندها ونقول لها خالتي سمحي لي ما درت فيها ما يليق، سمحي لي خالتي ما درت فيها ما يليق، ما كنتش نقول ديك الهضرة، سمحي لي. كتكبري حتى بالراجل ديالك، كتكبري به. السلام عليكم. عليكم السلام. مرحبا الغزالة ديالي. لا يخطيك اخالتي، ربي يخليك. انا عندي واحد المشكلة، هي ممكن تنصحيني الله يسهل عليك. مرحبا. دابا انا راجلي كان مرتبط بزاف بمو الله يرحمها، فهمتي، كانت مريضه مسكينه بالسرطان وكان متعلق بها بزاف. الله يرحمها. ايوا حيت مات دابا تقريبا شي 9 شهور هكا، وكان دخل في اكتئاب، فهمتي. وزعما واحد حاولت، كنت كنساندو وكنت كنحاول نعاونو وكلشي، ولكن كنلاحظ دابا بلي التجأ ولا كيشرب ولا كيتعاطى، فهمتي. وهو ما تبدلش صراحة في المعاملة ديالو معايا، باقي كيتعامل معايا مزيان، الله يعمرها دار، ولكن داك المشكلة ديال الشراب وكيتعاطى شي مرة شي بحال كيكمي الحشيش، بحال باغي يهرب من الوضعية. انا ما عرفتش صراحة شنو ندير. دابا شي جوج المرات كندبز معاه وكنمشي بحالي، فهمتي، وكيرجعني، فهمتي، كيجي كيبقى يرغبني وكيبكي وهذا، وصافي كنرجع معاه. ولكن انا ما قادراش نعيش هاد الاحساس ديال انني عايشه معاه كيتعاطى وهادي، ما عرفتش واش هادشي غيحبس. حاولت معاه باش يمشي عند ال psycho ما بغاش. وقفي معاه يمشي عند ال psychologue ويتعاون. كان متعلق بالام ديالو بزاف لدرجة ما قدرش يخرج من هذه الوضعية. Psycho ما بغاش نهائيا، كيرفض. ماشي مشكل، ما بغاش ال psycho، انت كوني السند ديالو في وقت الحزه، وقفي معاه دابا. صافي صافي ان شاء الله. يعني وقفي معاه مراة، قولوا هذا يعني ماشي حل. جيبي الشراب للدار. علاش تجيب الشراب للدار؟ باش عاد تزيد تجيب له بزاف ديال، فعاود ليه يشرب وحده في البار وتجي غالية ويجي تيجري لدارو، تجيب له هي الشراب للدار. الله يعفو عليها بنتي، الله يعفو عليه، الله يهز عليه البلا. ولي علاش جيبي الشراب للدار؟ الاخرى مسببه، جيبي الشراب للدار. فهمتيني يا دنيا؟ فهمتك. دابا هو ولكن ما والداش انت معاه؟ لا مازال يلا عام هذا باش تزوجنا، مازال ما. دابا خصو هو شي هدف للحياة، بحال سالات له الحياة ملي مات امه. داكشي كيقول لي انا ما بقيتش كنحس انني عايش. دابا هذا هو ال défaut. دابا هو كيقول ما بقات عندي حتى شي حاجة كتفرحني في الدنيا. هادشي كيوقع لينا كاملين، غير كل واحد والقدرات ديالو. انا ملي ماتت امي الله يرحمها الدريات، انا كنت غنتسطى. انا كنت كنقول دابا شكون اللي غيفرح ليا الا درت شي انجاز. كنت الا شديت غير mandat كنمشي تنجري للتليفون ال téléboutique، ما كانش ديك الساعة عندنا التليفون. العام اللي جيت انا لاسبانيا ما كانش عندنا التليفون، كنهضروا غير بال téléboutique. كنت كنمشي تنجري نعيط ليها، ما كانش الواتساب ما كانش. يعني كنت كنمشي نعيط لها باش نفرحها، شحال شديتها، شحال عطاونيها، شنو قالوا لي. ملي كتموت لك الام ديالك لمن تعاودي؟ شكون غيفرح ليك بعدا؟ فهمتي ولا لا؟ Oui. الدريات ما عرفتش واش من ال connexion، ما عرفتش مناش ال live. الدريات كلكم كتبوا good live، ما كاينش تكباس كيهبط ليا ال live. ها انتم ما كاينش تكباس كيهبط ليا ال live. شكرا جزيلا دنيا. شكرا اختي، بارك الله فيك. واش من ال connexion، واش من التكباس، ما عرفتش مناش، ما عرفتش مناش، واش من ال connexion. خدتو طلعيني. السلام عليكم. عليكم السلام. كي راكي خالتي؟ Ça va؟ لا بس الحمد لله، ربي يحفظك. الحمد لله. انا من الجزائر، ما باليش لا غادي تفهميني شوية ولا لا. لا كنفهمكم الحبيبة، راه وليتو اكثر منا دابا. يعطيك الصحة. شوفي يا خالتي، انا دابا متزوجة صافي 2 ans، صافي عامين. انا ساكنة في فرنسا voilà، وراجلي ودرنا غير الحلال. اييه. وهو بالبداية قال لي نديرو الحلال parce que كان عندنا des petits problèmes هكا et après نديرو العقد. قلت له OK. قال لي واحد 2 mois هكا ونريقلو امورنا ونهودو البلاد، نديرو كل شيء تمك في البلاد، نعقدو هنا، نهودو البلاد. قلت له OK. Après 2 mois فاتت ما كان والو، 3 mois ما كان والو. بديت انايا نشعل، بديت نزقع معاه. قلت له، قلتها له، قلت له الا تفوت 2 mois، 3 mois وما دير والو، غادي نمرر لك العيشه، parce que انايا ما راكش باش تديني غير هكا، لازم العقد. انا دارنا ما كانش، ما خبارهمش باللي انا ما دايراش العقد. شنو سميتك بنتي؟ سموني ياسمين. ياسمين، ملي الراجل كيلقى فابور ما كيبغيش يجتهد، كيقول لك هي هي معايا، علاش غنوض ندير لها ال carrière؟ فهمتك. هي انا مو كانت مصبرتني، انا ما عنديش امه، ما نكذبش عليك، ما الله يرحمها. Donc انا حاسبه المواد كاع كيف ما كانت تقول لي صبري يا بنتي، تكون نهضروا معاه، صبري ما تخافيش وصابو تكون نديرو تا تا تي تا تا تا. ونقول انا بالك ماما ما بغاتش عليا، مسكينه راهي معايا. ما عرفتش من فاش الدريات، واش التكباس اللي ما كاينش؟ Je ما pense عرفتش. ال connexion راهي عندك ça va pas ال connexion. ولكن datos móviles تا هما ça va pas. Parce que الا ما عندكش تكباس راه يهود لك ال vue، à mon avis، parce que راه عندك ال vue مليح. لا لا، ال connexion كتمشي، ال connexion كتمشي. اه ouais، ال connexion. عندي ال connexion، la connexion الدريات عندي fatale، وماشي غير انا، كاع الناس كيقولوها في اللايفات ولاو ال connexion fatale. كملي يا بنتي. ايا فاتت، مهم فات جاب بيا العام غير كيما هكا. رفدت حوايجي وخرجت، قعدت شديت معاه، شديت معاه، شديت، قعدت صابره صابره. رفدت حوايجي خرجت من الدار، قلت له طلقني. خرجت واحد الحاله لا لا يشوفك. ومن بعد كي انا روحت كريت وحدي، قعدت واحد 2 mois هكا. عاود قال لي نردك، قال لي نردك، هاني باش نسقط روحي و c'est bon نعقدو وندير ال rendez-vous. كي تعرفي هنا ال rendez-vous. بلاتي عافاك. الدريات، الدريات، انا لاحظتها في التليفون جديد هو اللي كيدير ليا بحال هكا. لا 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 لا، غير ال connexion. الدريات، هذا واخا ما فيش صوره زوينه كيشد ال connexion احسن من هذا. غنحل live في هذا، بلاتي.